الحمام ده يا فندم. حمام فرنساوي؟ يا فندم. يعني ايه بقى حمام فرنساوي؟ حمام فرنساوي ما بيترباش غير عندنا في الفلاحين. يعني ايه اسمه فرنساوي ليه يا محمود؟ لان لحمه الراجل بيبقى مختلف عن اللحم التاني. وبعدين انت شويته مش كده؟ يا فندم. طب ليه؟ يعني انا ما باكلش الحمام محشي، انا بحب الحمام محشي جدا. انا من عشاق الحمام وخصوصا اللي محشي فريك. انت شويته بقى، خلينا نشوف يعني ايه هتلاقي اللحم مختلف. اخبار الشوي ايه لحمه مختلف بتاعه. الجماعه الخلايجه كلهم العرب ما بيحبوش الحمام خالص للاسف. مع ان الحمام ده لحمه مدي على حاجه تانيه خالص. مدي على بط. لانه لحم الحمام ده ما بيطيرش. بيتربى زي الطيور. اسمه حمام فرنساوي؟ ما ما بيطيرش ليه يا محمود؟ ما بيطيرش. وده ايه بقى؟ ده طاجن رز يا فندم بس مش معمر. الرز يا ابني ما هو شكله معمر اهو، ليه مش معمر؟ طب شوف يا فندم شوف يا فندم. انا مش هاكل كل ده يا جماعه، انا بدوق بس والله يعني، عشان بتقعدوا تسالوا الدكتور ما بتخنش ليه. طاجن معمر وجميل وزي الفل. رز معمر حلو يعني، بس واخد طعم الحمام. ايوه يا فندم. انا بتاع خدت الحشوه اللي المفروض احطها لك جوه الحمام، عملتها في طاجن لوحدها. حلو. بحيث ان انا اشوي لك الحمام لوحده. جميل. وده ايه؟ ده بتنجان يا فندم. محشي الفرخه من جوه مشوي، ومحشي من جوه مشوي مشمتر. العيانين بياكلوا من الاكل ده ياخدها ولا لا؟ ايوه يا فندم. اللي طبق بيقولوا طبق الدكتور البتنجان ده انت شويه ولا؟ شويه يا فندم. مش عامله في الزيت يعني؟ لا مفيش. شويه على الجريل. تسلم ايدك خد والله. شغل عالمي عالمي. اتفضلوا معايا. ماشي يا حود.